دلوقتي يا بومبا انا خلاص كشفت عليك. ها اختار حد من هنا يا سيف او يا حازم يعني. Well, Pumba, I've come to end of my examination. Well, Pumba, I have come to the end of my examination. هتاخد البوينت هنا. عارفين كرتون زوتوبيا؟ هنقسم المدرج 2 تيمز يعني. تيم هنا مع سيف وتيم هنا مع حازم. هشغل الجملة بالانجلش. الجملة دي هيبقى فيها مصطلح تقريبا relevant او related يعني للفيتس فيلد يعني للفيترينيري يعني. فاهمين قصدي؟ للمجال بتاعكم. اللي هيعرف الكلمة اللي اتقالت في الجملة دي الكلمة بس هياخد بوينت. اللي هيعرف الجملة كاملة يسمعها كاملة ويقولها هياخد 2 بوينتس. خلاص انت اللي هتبدأ ماشي؟ فريق حازم. Now, predator and prey live in harmony. مين هيقول الكلمتين؟ الكلمتين اللي ليهم علاقه predator and prey. Predator and اللي هو prey. المفترس والبري اللي هي الفريسه. جميل جدا. Now, predator and prey live in harmony. predator and prey live in harmony. برافو سقف هنا يا شباب. نسأل سؤال سريع. لو أنا عايز أقول إن في هنا grammatical mistake، حد ممكن يتوقعه؟ تشيكي شوية كده. طب نجرب عند حازم كده. قول كده. live in a harmony. لا. The predator and the prey. ايوه صح. هي قالت ايه؟ predators. صح يا جماعه. هقول لك هو قال كده ليه. هو اكيد مش بيقول كلام غلط جرامر يعني. مفيش حاجه اسمها predator and prey كده من غير اي حاجه، من غير او ذا. مفيش حاجه اسمها كده، عشان هنا هي مسرحيه فالموضوع دراماتيك. كأن مثلا البريديتور اسمه بريديتور، يعني هو اسمه مستر بريديتور مثلا، والبراي فاهمين القلشه اطفال بقى وكده يعني. بس في الحقيقه لو دي جمله حقيقيه مش هينفع اقول predator وبراي كده لوحدها. لازم predator دي اكون بتكلم عنها في العموم in general. يعني انا عايز اقول مثلا elephants are the biggest animals in the world مثلا، اقول elephants are. حلو. هشغل الجمله. Sir, you said there were 14 missing mammal cases. ها اختار حد. Sir, you said we were 14 missing mammal cases. برافو. ايه الكلمة اللي خاصة بالانيمالز والكلاسيفيكيشنز مثلا الموجودة هنا؟ mammal. صح تمام. طيب لو هعلق على حاجة هنا بسرعة هعلق على كلمة ايه بقى يا جماعة؟ mammal. بننطقها احنا ازاي؟ مامل او صح؟ والله ما بتريق على اللي بينطق غلط، لان عادي ننطق غلط، بس لو انت ما تعرفش النطق الصح لو اتقال بسرعه في نص الكلام انت ممكن ما تسمعش الكلمه، ما انت مش عارف ان هي بتتقال كده، فانت اعرف النطق حتى عشان خاطر تعرف تسمعه. فبننطقها ازاي؟ مامو. كاني بحط ضمه على الام اللي في النص كده، مامو. كده 3 بوينتس و3 بوينتس صح؟ جامد. نخش في اللي بعده، فريق حازم. يلا دي سهله قوي. Polar bear fur. مره ثانيه. Polar bear fur. يلا. Polar bear fur. ايوه برافو. حلو قوي. body parts ممكن يبقى ايه هنا؟ fur. صح برافو جامد قوي ما شاء الله. نطقت صح جدا في الحاجه اللي احنا عايزين نعلق عليها، وهي ايه؟ حرف الار في الاخر برضو بعمل نفس ال كده، بضم الصوت اللي قبله صح. الفكره مش ان انا اخليها مايعه كده وخلاص او اخليها لدغه، الفكره في الار ان لما بتيجي في الاخر بضم الصوت اللي قبلها، فكأن على ال كده عليها ضمه كده. فاهمين قصدي؟ يعني لو جينا نشوف كده شايفين بقى اعمل ازاي؟ فر. فاهم؟ نخش في اللي بعده. انتوا هنا ها؟ Those are claw marks. حد عارف اجابه والله؟ علي صوتك ها؟ قولي كده. Who's her? her. لا ما انت لازم تربطي المعنى برضه. طب اقول لك على حاجه، ايه الكلمه اللي تخص البودي بارتس؟ كلا صح؟ يعني ايه كلا؟ مخالب. برافو عليك. حلو قوي. حد بقى سمع من هنا برضو الجمله كامله؟ قولي كده. Those are claw marks. برافو. هي بتشاور هنا فبتقول ايه؟ Those are claw marks. حلو؟ فهمتوا الفكرة؟ اللي هي العلامة بتاعت المخالب يعني، كانوا بيعملوا investigation وكده. طيب نسأل سؤال مهم جدا، هي كلو صفة؟ طب هي ازاي كلو بتوصف ماركس؟ ده معناه ايه؟ طب ازاي اسم بيوصف اسم ولا كلو صفة؟ مش كلو دي ممكن اجمعها كلوز، ازاي ممكن تبقى صفة؟ قولي كده. مش لازم مايك وبتاع، قولي كده. ايوه برافو عليك، الكلمة دي بالظبط، ده اللي كنت هقوله بالظبط. هي بالظبط كده يا جماعة. هي حاجة اسمها قالت شبه المضاف اليه، هي حاجه بالظبط شبه كده. اسمها ايه بالانجلش؟ اسمها ناول موديفايرز. يعني ايه ناول موديفايرز؟ يعني انا لما باجي اقول انجلش تيتشر، مدرس انجليزي، انجلش تيتشر، ما باجيش اقول انجليشز تيتشر صح؟ باجي اقول مثلا ايه؟ بيبر باج صح؟ فاهمين الفكره؟ فساعات اسم بيجي وراه اسم، الاسم يبدو ان هو بيوصف حاجه بس هو لا، هو بيبقى زي مضاف اليه كده، بتعرفها مع بعض يعني. 5 بوينتس؟ لا يبقى 7 بوينتس 6 بوينتس. ماشي خلاص نخش اللي بعدها. صعبه دي شويه، ركزوا بقى. This isn't the Stone Age, Hops. Animals don't go savage.
الكلمة الخاصة بالبيهيفير سافيج متوحش. كلمة سافيج. سافج. برافو سافا هنا. برافو. عايز تقول الجملة كاملة؟ لا اللي فهمته بالعربي. هشغلها لك مرة تانية ها؟ This isn't the Stone Age, Hops. Animals don't go savage. أو في حد هنا اوكي ماشي قول كده. This is not a stone age. إيه؟ This is not a stone age. ايوه برافو. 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 جو سافج يعني ايه؟ يعني يتوحش صح؟ وستون ايج يعني ايه؟ العصر الحجري. نسمع الجملة اللي بعدها اتقالت ايه؟ قول لي الكلمة اللي اتقالت هنا ريليتد بالفيلد ايه؟ Okay, now raise your right paw and deliver the oath. أنا عايز كلمة واحدة body parts في الحيوان. ها أنت حازم، أنت بطل تغشش الناس غلط. قولي. بو. سافا هنا؟ طيب أنا بس عايز حد تاني ممكن يكون سمع الجملة. يا جماعة توقعوا بالمشهد هنا بيقول له إيه؟ Now raise your right paw and deliver the oath. قولي كده، قولي اللي أنت سمعتيه حتى. Raise your right paw. Raise your right paw. برافو. باقي 3 كلمات عرفتيها؟ طب اديها كده. قولي تاني بس Deliver of the oath. deliver the oath. صح. قال ايه يا جماعه؟ قال ايه؟ Raise your right paw and deliver the oath. حد عارف يعني ايه the oath؟ القسم صح؟ يعني قولي القسم يعني. Deliver the oath ده ممكن يبقى مصطلح على بعضه معناه ايه؟ قولي القسم. طب لو حد قال انا خدت القسم هيبقى ايه الاكسبريشن هنا؟ قولي take the oath. برافو 9 points 8 points ودور حازم. If you thought we would ever trust a fox without a muzzle. وانا جامد. ماشي سافا هنا. انا اعتبر التيم كله خد البوينت. ماشي قال كلمة ايه؟ مازل. ايوه بالظبط. طيب عايزين بقى الصعب في الموضوع بقى. الجملة قالت ايه؟ Don't ever trust a fox without a muzzle. يا ابن اللعيبة جامد. ايوه برافو عليك. نسأل سؤال بقى بسرعة كده، سؤال جراماتيكي سريع وهنديله بوينت. ليه هنا قال وود؟ عشان هو بيفترض. ايوه صح. اوكي. هي جابتها من ناحيه المعنى عشان هو بيفترض حاجه او يعني بيحلم بحاجه، بيفكر في حاجه زي if I had money I would buy a car اللي احنا كلنا مشهوره بتاعت. بس يعني من اول ما اشوفها كده، اول ما عيني تقع الجمله، عشان كلمه thought كتركيبه الجمله انا مش هينفع اقول كلمه فعل ماضي thought واحط بعدها will. عشان الجمله تمشي make sense معايا لازم لما الاقي فعل ماضي احط بعدها would. فانا عايز استخدم will صح بس ما احطش thought. طب انا لو حطيت you think هتبقى you think ايه؟ we will صح؟ شكرا برافو. Thousands of years ago, predators survived through their aggressive hunting instincts. ماشي هما 3 كلمات بس behavior. ها Predators وhunting واجريسيف ده انا فاكراه. او instance. وايه؟ instance في الاخر. ايوه برافو. طب انا عايز بقى اخر 3 كلمات كده قالت ايه على بعضها؟ aggressive hunting instance. برافو. تعرفي تقولي الجمله كامله؟ Thousands years ago, predators survived to their مش to through أيوة. their through aggressive hunting instincts. برافو سافا. برافو معاكم 2 points. طيب كده 11 points. طيب نخش في اللي بعدها. Are you looking for the serum? Well, it's right here. كلمة واحدة related to the treatment. طب قولي. Serum. برافو سافا هنا. طيب تعرفي تقولي جملة كاملة؟ شغالة تاني. Are you looking for the serum? Well, it's right here. Are you looking for the serum? Well, it's right there. برافو سافا هنا. طيب. قال يا جماعة Are you looking for the serum? Well, it's right here. حلو. أنا عايزكم بقى معايا كده واحدة. أنا هسألكم همشي مع الجملتين دي لأنها سهلة. كلمة تقولي الكلمة دي مهمة ولا مش مهمة؟ تقولي لي إيه المعيار؟ مش مهمة، بقول لكم المعيار بعدين. بس في توقعكم كلمة are مهمة؟ مش مهمة. كلمة you مهمة؟ لا مش مهم. برافو. كلمة looking مهمة؟ مهم. كلمة for مهمة؟ لا مش مهم. كلمة ده مهمة؟ لا مش مهم. كلمة serum مهم، ده أساس الكلمة يعني. ومش مهم well it's right here، مش هتفرق معانا. بالظبط يعني are و you و for و ده مش مهمين صح؟ مش مهمين بمعنى ايه؟ ينفع اقول جمله من غيرهم يعني؟ ينفع اقول looking serum في حاجه اسمها كده؟ بس مش مهم بمعنى ايه؟ بعمل ستريس على بعض الكلمات وبعض الكلمات مش بعملها ستريس. فكلمه looking ما ينفعش اقول looking واجري، مش هينفع. وكلمه serum مش عايز serum وامشي، عشان الناس فاكره ان ساعات الفلوينسي ان انت تتكلم الكلمات بتقولها بنطق بسرعه، ده مش حقيقي. الكلمات اللي مش مهمه دي اللي بتختصر. خليك ذكي لما تيجي تختصر الكلمات او تتكلم بسرعه. كده احنا كام بوينت هنا؟ 13 11. طيب احنا كده خلصنا زوتوبيا ومعانا بونus جيم تيمون وبومبا.
سريعه كده بس اللي يعرفها يبقى جامد يعني. هشتغل جمله عادي فيها كلمه، الكلمه دي انا عايزكم تتوقعوا معناها ايه من الكلمات اللي هتشوفوها. وبعد الافتراضات. وبعد الايه؟ الافتراضات، صح؟ الافتراضات هنا ممكن يبقى معناها ايه من الكلمات دي؟ ليك فرصه واحده بس، حد هيقول من هنا؟ And after much hypothesizing. والتأملات. التأملات، حد هنا يختار كلمه معناها التأملات؟ contemplating. And contemplating. ايوه برافو عليك. 14 13 كده التيم اللي كسب معانا ايه لسه هجيب لك اسئله تاني منين؟ التيم اللي كسب معانا هو تيم سيف. سقفوا نفسكم يا شباب. دلوقتي هنعمل حاجه لذيذه جدا. هنختار 2 من التيم ده هيكسب معانا الميديكال انجلش كورس، مقدمين كورس ليه علاقه بالميديكال تيرمز اللي انت ممكن تستخدمها وتستفيد نفس الوقت بالانجلش، يعني انجلش بمواضيع طبيه. فهنختار منكم 2 هيكسبوا معانا الكورس ده. سيف انت اختار طبعا. رفايده، سقفوا رفايده. مين الثاني؟ سلمى. سقفوا سلمى. مين الثالث؟ فاطمه. سقفوا فاطمه هنا يا شباب. شكرا. هنختار واحد بس من عند حازم. اي عشان اورجنايزر يعني؟ لا بصراحه انت جاوبتي حلو بصراحه، بهزر. اسمك ايه؟ ريم. سقفوا ريم يا شباب. اللي كسب يبعت لنا على الانستجرام بس، اي حتى مكان تاني غير الانستجرام احنا ما نعرفكش. ابعت لنا على الانستجرام ان شاء الله وقول لنا انت اللي كسبت معانا يعني، وانا ان شاء الله متذكر الاسامي. بس كده يا شباب، كل اللي حابب اقوله ان من محتوى عبيط جدا قدرنا نتعلم شويه انجلش وقدرنا نخليه ريليتد وريليفنت للميديكال فيلد. اي حاجه لو انت بتحب الكوره تقدر تجيب كوره وتتعلم منها انجلش بسهوله، تقدر تتعلم لغه عن طريق حاجه انت بتحبها يعني. اخر حاجه من الحاجات برضو اللي هتساعدك سريعا ان انت تتعلم اللغه زي ما قلنا في الاول، ان يكون عندك هدف في الاول، ان انت تكون بتتعلم ده وانت عارف انك بتاخد حسنات واجر وانت بتتعلم. ازاي تحسن نيتك وانت بتتعلم اي حاجه يعني؟ حط ده دايما في دماغك، دي برضو حاجه هتشجعك. ده بس اللي حابب اقوله وبس كده يا شباب، وشكرا يا اسطى.